سلام سلام كوراتن فتواتنا چانالي بيتسب همين اخم لي دق عبيتو واي دحنا ليكم انا سلاميه نسخات من دما سلام كتكونوا اناتبنهم نايلو معنتي حيزلكم المصاحو كم تتريو لهم تمالي بقدمات فيديو لقيقه نيره ياو حنت حفتنا صحافه اللي صحف اما خورني وي دمو ناتا تخاتاتلتون بدن بغيرهم افتنا عليكم لوسدهم وتمنكرلا بدن بغيرهم ملس ليلانيا بدن بغير انون تصحف كنبلكم يا احواتي معري بعلنا لبعلنا مغنياتو حسابنا كنقاير قدنيو قدم كل channel حدث تسخونهم شير لايك سبسكرايب مغبار بيتسو هونو بيتسو يسخونهم دما لايك شير ناغورهم كتاتيو بزحسنا حتت كل غزي لكم كمزي عينت تمص تلخو مخنياتو نسخاتهم اندحر لي تبرهكم ነገር همزي عينت تاريخ الخوا كمصلكم يا صحافو همزي غيركم مالتيو مخنياتو يقرታ لبلي اللي بزحات حواتي بمسنجر تمخران ون يقرታ እናበልخن يقرታ لبلي اللي أنا الزبديات زي لمس الله له إن دحر لي تبرهكم ويدم مجلس نجار له هنا لهم لا هم تجارهم تصحف لهم مالتي سلازي نخد لا قدينا إذا حنفتنا لصحافة تصحف كان يبلهم يا مالتي سلام دو زحفتي عبز الله يو سلام قيب زح يبل لي إن حد نجار كبلكي دي دليا كمخرخي كتخافلني دليا مس يكرتان إن مريت جزية فخلت شحي 15 عامة مرت استجزاء إيو مزاجا بيت دما عاتشو إيو إلومني جين كارتها جينا إيو النابولو عدكم بيلومني إشي شتوه انت بالخوام حزي منك جوزو مريت بتعمي حاسيرو إيو إلومني سرح اللي بولو انت بالخوام كفرسو إيوم يكولو إيلوم عبيومني سلازي انت كجبر مخرخي يدلين علو سدد دما سدشي إلى زحفتي قالوا بولني أحواتي يتمريت عاب مقالو كوينو لاجيو كوينو عدو قال زبال كباب إيو قلت ميت كاري إيو سلازي تقدسكي ملس اللي انتاي كم زقبر كصبيك إيا مس يكرتا قالني إيا لانيا زي يكرتا لبلي واللي حواتي معري بتحت حواتي هني يكرتا تلان مالتو يكرتا لبلي واللي بعلنا لبعلنا كنم مالا لسينا حواتي معريون مالت أب سدت بزح نجار ندير سلشيكا يدخمك أيو لبخايت المك أيو رسخاي كوينجين لافتنا حسابات قبلكم يا حواتي إذا حفتنا جزء أسرح اللي تولتهم مهندس كفر سلخ أيو كارتا أتيودو تولتهم دما أو كارتا أتيو أيو يبغالو كارتا ليو كون حفتي معري تسمعني تقين خي وديله بدن بقير خي تقطعت اليوم مقنعتو عفتو كافتنا علي الجمرة مالتشو حزي كفر سو أيوم لو لخلو كارتاي عتي همي تقصيرو إيو زلم بكارتاي عتي كفر سو أي مالت حزي أنا بوتالني حواتي معري جزاك صرحة وينكم بتعمل الجنة همي دحر زي مهندس لهون كمص كفر سلي لهون يكون همزي لهون يكون ولا تو أولو لكباب لا سؤال نشتن جدا نشتن حنت جزا لهون بوتا مدح زي يغيرلني أمبي مهندس لي مسألة جزا وينك إنك تهون خاها اسكيل خات سرح تهون خامبي حد جزي يسلشيك أيو همزي لور خيو بتعمل يسلشيك أي دخ مكة لبخيت المكة أي أفسد تهون خا لو ملي يسرح جزا ما أذيك سرح عد خيدس أبدا من يكون كرايد يكوت ولا عد خيد هم غير قعم كغنيو للجزائر خا بزح نجر تحسبها خوينجين زوم ولد خي زيوم كارتاي أتي عند حرة كارتا أتي وخينو بلان جزا نعلم تقبلو جزا بمنتاي موسيقي ببي مأتيخي ببيخا سفرخي بدن بغيرخي جزا تسرحني رخيخي حزقين زوم السبات زيوم ولا كارتا أي أتي همي تقصيرو يكفيلني مالتي قصرو مالت كارتا لكاتيو كارتا لكاتيو مالتيو قصرو بوتاتات خزي اب وسنا وسد مقلللو تقصيروس كارتا لياتو يغنالو كارتا كاتو يو دحر ورحي دحر خلت ورحي እናታ ሃለ ያው ከስኩ حمس እንደይለሎ መዛጋጃ ቤት ለታዓጽ እዩ በሙሉኡኒዮ ኮይንግን ካርታ ያአቲ እንታይማ ተቆጽሩ ከፊሉ ክልተ ሓንቲ ቡጫ ወረቀትና ሓንቲ ጻዕዳ ወረቀት ያልትመጽ መጀመሪያ ቁጽር ከለለ እንደ ሕርሰብ ክገጽ ኮይኑ ኳሲ ክልተ ሓንቲ ቡጫና ሓንቲ ጻዕዳ ወረቀት ይምሉ ሓሚ ስለል ተቆጸረ በቃ ተቆጽሩ ስለል ሆነ ፍታሓድነት ከይደ ካለ ሱም ካላ በቃል ካይ ከተዝር ማለት እዩ ሕዚ ሁሉ ነገር ሽንክርክር ይኒዮ እዚኦም كلاي نجار حواتي معري كل جزيل ولكم أنا جزان دحر أكسرح وينكم ويدوم جزان دحر جزينا لكم يكم ناول ولدهم دي حواتكم دي شوت لو بلغن لمن تاي لخالي سويت تطيقه لو مسي تكنولوجي معويل ايو كلاي نجار دمو موبايل لي حاجه سبيل لي بقى كافتو ناي وشت لي هونسي كافت ناي دق خنت تطيقه حزب زحات حواتنا ولدنا أحواتنا أحتالي لهمنا بوتالي جزءنا جزء الخن يولنا حزقين عدعتنا
عدل اتي تبلنا ليلو بوتا إلين أو زيل شو ودانيوا هامو يكون حواتي اندحرت جزء أتخوين خنسي قالي سبدي ليلو هونو أنا كو بوتا جزء أي حمزي عينت بقى ولا قا أنا استرب بالخنتلي وقعني نيشتن حامناي بقى بسيستم نجر تعطيهم لتوم حد تيوم مالتيو لتوم قروات بيتسهم ليكون سي لتوم بقى زرو أب إثيوبيا سويت ساني ولا سبعي حفت خديو ولا سبعي حاخديو بزي قدس ولا تي حاخديو وقع نيو وقع خانت تنتبل أنا كوزا بوتازي أجدي جاية من بقى بعد خاص وقع خاص نشتن انتن أنفتس تجبري خا مالتو كابي ولادي خا حواتي معري حد دلو ولادي قاتي لكيدو ناي خبليع ما أزلي خطأت زودي ما أزلي خطأت زوالي نولو أجلي يوم نقول الخا حد إنه عافت محاورة مديات رلغن لام نجر بزح نجر يسرح له مالته سلازي كشوت تخوين لا شو تقليتوا لي قبل لقي حافتين قازي مريت بتعم يحصيرنا حقم يوم بتعم كمت أن لحلف إيه حصيرنا أتو مهندس أتو ويو كارتا تقبلوا يقولوا تقولوا بلخلوه ندحر عجزة سرح اللي يلخيهم هينقي كفرس ويوم ندحر لهم هينهم زي رجس أي كارتا أي تقبلي كان أيوم تايدا كارتا لك أتي يوم قصر غيرهم يوم زي أنا أب علي بوتا سلل يوم كارتا أتي تايما كارتا لك أتي جين قصره بسمنا أتينا بدحر يجين ندحر إجزابير أملاك سلام غير وعدنا ندحر كل نجار تراجعوا يا بعلو حجور ندحر تفعلالي تخينهم دحر جزية كارتاي أتيومو زي أنا أكلية عبد حراس مريتي قال بزح لك أنا نقبي زي بتلي أبزو انتنسي أمنا ينبار الحس تلوهنا جزء على هنا كارتاسي كل نجار يلوه صلوا سلزي دحر جزية أي كارتا المواد للية ياو صوت أيك بالدليل تناتكم مخانخة الرجاجي صخريخي برجت خجزي أم الخديو حفتيناتي مهنياتو أي ولدي حمزة جوري حواتي حمزة جوري ليخوانا أفتح حدي للرأي خالي نجار أو زي للرأي خالي نجار مخنياتو بعين خالي رأخي وبعين خالي رأخي كل حد عدتي خواني أحنا أبزي لنا دك نستودك توعتي بزي قدس أف سعود عرب سريحة تأتودي سريحة تأتوال سريحة تأتودي بقى فرش خوينو لبو بقى سؤلو دس فحلو خوينو هامتو بقى خالي نجار لحلو فلو همزي نقوة لعنا حنت نجر بتخسيان بتخسيان ليقول لعدي بتخسيان تساليم خليت عدنا سودي تقرر بتخسيان خد نوغ حتى العيل خد قدمي بنا مستاي قدمي مولع بتخسيان تخد رسخه فرش يكون كل نجر دستنيا تكون سلام معلت توعل عاوزي نقول العيل خا زوان تغير خال عشان تبتي خاتعتي عمي نساتن كل على نصوه صريت خوينو كغني عدي احنا جين ليخونه بقى لي مسلو مسيلها بحد أرد يوناتنا هيوت زي مسلو لنا أيتو بأسر أي مسلم بيت سمنا زي أي مسلم يحواتي معاري أنا كل جزء إلوك أي مسلم عاوزي للسم إنديام حدوغو عد خيطعم لمن تعرف ملاوزي تمصون تيل خيهم ما يقوم يوم المص وشحفز سبيل خالتك يوم بالخيل المسلم سلازي تأيك بالدلي حواتي بوتا لجزاهن هامزي جيرو من دحر شكرتت لو بلخن خوينهم من دحر تناتخن وقع لي قبلو خوينهم لخالي بدين بغيرخن بسيستم قد حايخن تبوتا ختغزو يرغصنيا كارتا اتو ودي ولخلو كارتا تقبلنا انا يولو لمتاي خالي يسوي سو اي حفت خديو وي خالي ورواي خديو ولا خالي مندر خديو سلكم تداول نغير سبيب لخني لمتاي دعتم ليتبلا كذبلاقي قو كارتا اتو وي قو كارتا اتو انا لا قرم خزون امصي لهم نير متر 400 يوصل له كاوله كارتا لي تقبل سبله الله كله كارتا اتي كله دما كارتا اتو مالت ايخوني فرقو كارتا اتو ويو فرقو دما كارتا اتي ابلاጭ مالت يحواتي معري كل غزي يمصلكم يه انديام متر 4 كاريس كا1.4 እና تشط نيرو እና እንደው እንድሕሪ ክገዝእ خيله ካብ 1.4 ካብ 1.5 ለ ከውፀልክ ክኸልዩ እንድሕሪ ብላጭ ኮይኑ ማለት እዩ ዝልትው ልየለኹ ቆልቋል ልብሃል ዓድኳ ብዙሕ ኣይፈለጥ ወይ ካብ ላጭ ግን ብደንብ ገይረ ክፈልጥ እየ እና ብዝኾነ ግን حواتي معري ናይ ዶ ማዓንት ቪድዮና እዚኣ ትመስል ነራ ኣብዚ ኣክፍለየኩም እየ ባይ ባይ ሕቶኩም ግልጽ ለይኾነ ተሓትም ትኸልዩኹም